الحب ما منع الكلام الألسنا، وألذ شكوى عاشق ما أعلنا. ليت الحبيب الهاجري هجر الكرى من غير جرم، واصلي صلة الضنا. بتنا ولو حليتنا لم تدر ما ألواننا، مما استفعن تلونا. وتوقدت أنفاسنا حتى لقد أشفقت تحترق العواذل بيننا. أفدي المودعة التي أتبعتها نظرا فرادا بين زفرات ثنى. أنكرت طارقة الحوادث مرة، ثم اعترفت بها فصارت ديدنا. وقطعت في الدنيا الفلا وركائبي فيها، ووقتي الضحى والموهنة. فوقفت منها حيث أوقفني الندى، وبلغت من بدر بن عمار المنى. لأبي الحسين جدا يضيق وعاؤه عنه، ولو كان الوعاء الأزمنة. وشجاعة أغناه عنها ذكرها، ونهى الجبان حديثها أن يجبنا. نيطت حمائله بعاتق محرب ما كر قط، وهل يكر ومن ثنى. فكأنه والطعن من قدامه متخوف من خلفه أن يطعنا. نفت التوهم عنه حدة ذهنه، فقضى على غيب الأمور تيقنا. يتفزع الجبار من بغتاته، فيظل في خلواته متكفنا. أمضى إرادته فسوف له قد، واستقرب الأقصى فثم له هنا. يجد الحديد على بضاضة جلده ثوبا أخف من الحرير وألينا. وأمر من فقد الأحبة عنده فقد السيوف الفاقدات الأجفنا. لا يستكن الرعب بين ضلوعه يوما، ولا الإحسان ألا يحسنا. مستنبط من علمه ما في غد، فكأنما سيكون فيه دونا. تتقاصر الأفهام عن إدراكه مثل الذي الأفلاك فيه والدنا. من ليس من قتلاه من طلقائه، من ليس ممن دان ممن حينا. لما قفلت من السواحل نحونا قفلت إليها وحشة من عندنا. أرج الطريق فما مررت بموضع إلا أقام به الشذا مستوطنا. لو تعقل الشجر التي قابلتها مدت محيية إليك الأغصنا.
سلكت تماثيل القباب الجن من شوق بها، فأدرن فيك الأعين. طربت مراكبنا، فخلنا أنها لولا حياء عاقها رقصت بنا. إني أراك من المكارم عسكرا في عسكر، ومن المعالي معدنا. فطن الفؤاد لما أتيت على النوى، ولما تركت مخافة أن تفطنا. أضحى فراقك لي عليه عقوبة، ليس الذي قاسيت منه هينا. فاغفر فدا لك، واحبني من بعدها، لتخصني بعطية منها أنا. وانه المشير عليك في بضلة، فالحر ممتحن بأولاد الزنا. وإذا الفتى طرح الكلام معرضا في مجلس، أخذ الكلام اللذ عنا. ومكايد السفهاء واقعة بهم، وعداوة الشعراء بئس المقتنى. لعنت مقارنة اللئيم، فإنها ضيف يجر من الندامة ضيفنا. غضب الحسود إذا لقيتك راضيا رزء أخف علي من أن يوزن. أمسى الذي أمسى بربك كافرا من غيرنا، معنا بفضلك مؤمنا. خلت البلاد من الغزالة ليلها، فأعاضهاك الله كي لا تحزن.